حمدا لمولانا على ما هدانا صلاة ربنا قدر مولانا محمد الهادي خير العالمين. على محمد أفضل الوجود المعجب المشهود في خلق مولانا وعلى آله حزب وصاله وصحابته حماة ديننا سيد العالمين نور الله المبين تاج المقربين في حضرة الهنا محمد الهادي خير العالمين. هو سر العجيب فضله المجيب يا له من حبيبين المرسلين محمد الذات أحمد الصفات مصدر الحياة كتاب مبين محمد الهادي. النبيين وخير المرسلين سلم المرضيين سرا وعلنا ميزاب صوبتي شجع الأمة باب المحبة لله ربنا ميزاب الأحكام عدل في الأنام بدر في التمام ضوء مجالنا محمد الهادي غير العالمين. إمام الحرم راشق القدمين ميزاب الكرمين حبل امتثالنا أمر الأنوار كشف الأسرار مربح الأبرار شمس أبصارنا سر معطر بيت منور بدر مدور تمام عيشنا محمد الهادي خير العالمين. الله الأكبر وسر المحبر والطول المكبر حق الثناء مورد وحي الله بيت توحيد الله سر جنود الله نور عيوننا باب وصال الله عرش كمال الله مجمع حزب الله عند قيامنا محمد الهادي. محمد الهادي خير العالمين. اللهم صل على سيدنا عالم الجبال أوثق الحبال بغيض الرجال كنز مرامنا أشمع الأوتاد مشهد الأمجاد موصل الأفراد سر هامنا أعوذ الليالي منبع الجمال مصباح الليالي خطو أيامنا محمد الهادي خير العالمين. محمد الهادي خير العالمين. اللهم صل على سيدنا أعجب الأشياء محل الأعضاء أفخر الجزاء خير مقصودنا منحة الكتاب مميت الحجوب شامل الرتب فاخ قياد فشم قيادنا أفضل المراقي مدير العشاق أمان السباق خير دوائنا محمد الهادي. اللهم صل على سيدنا
الأعلام مورد السلام حسن طريقنا بديع صفاتي حرف التحيات عين الطيبات خير بحورنا أوضح الدلائل شامل الفضائل به كل النائل قد فاز مؤمنا محمد الهادي خير العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الهادي خير العالمين السيد الأقدام في حضرة القدام حق له القدام على رؤوسنا السند الكفيل فما له مثيل وزاد للرحيم شرب عطشنا شرب عطشنا الكتاب الحوي والجمال الطاوي والمرشد الناوي إلى انقيادنا محمد الهادي على عالمنا اللهم صل الكتاب الحوي والجمال الطاوي والمرشد الناوي إلى إنقاذنا الصلاة والسلام على خير الأنام ومرفوع المقامات جمعنا وعلى آله ذوي نواله ظروف حاله نجوم هدينا محمد الهادي خير العالمين اللهم صل على صلاة السلام بمدينة وإمام بمبزع فمطلب يا بجودنا فبيتسبوجهم دم بجفروجهم فتقدعوجهم بغوازد بدهنا محمد الهادي خير العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الهادي خير العالمين يمكن يسوق على جفرة وكان يقر هننا بيتفلق على طيبه بلالق بقول بدقا يجلو سكنا ጓደኛ ሆነኝ ወንድም ስታየኝ ጉዳይ አውጣልኝ በዚክሩ ግባና መሐመድ الهادي خير العالمين ተሻግረን ወስዋቸውን ጋግረን ብላ ሰምረን አድነታልና ተደበሉ ጦባ ስትከጅሉ በጣም አገልግሎ ትትቃሳምሩና ጌታ የመረቀ ኑሮን ስትፈለቀው በኋላ ዘለቀው ዛቱን ሸለመና محمد الهادي خير العالمين اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ባዘል ያሳደገው ለሰት የገደገው ሞላውን ፈለገው መድኃኒት ነውና خلق ያበጃጀው በፊት ያደራጀው ዓለሙን ያፋጀው ሐቂዞ መጣና የአላህ ኑር ነው ዛቱ ቁሞለ አላህ ባቱ ለአባቱ ለእናቱ ድል በተረፈና محمد الهادي خير العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الهادي ትልቅ ነው ድዬው አልታየም አምሳያው
ረዥም ነው ኒጃ ወደ አላህ ያቀና የአላህ ነቢይ ነው የእኛ መሸሻ ነው እንደዚህ ባየነው የዘላለም ጤና የሙእሚን እርዳታ የደጎቹ ፈንታ የአህባቦች ጉማታ የሞላው ምስጋና ሙሐመድ الهادي العالمين اللهم صل على ያጣፍጣል መጅልስ ያስገልላል ጎምጀት የፈይዱ ገላና ውዱ የሚገለው ስሙ ስሙ የመከለው ግንባሩ የሚለው ወዲህና ወዲህና ሙሐመድ الهادي አሚና اللهم صل على سيدنا اللهم صل على ጀበን እውቀት ፍቅር የመለከ ጅፍረ ሁሉም በሷበረ ማን ታደለና ወደ አላህ ቀረበ በኑር ተከበበ ባድም ታጀበ አብሽር ተባለና ባድም ታጀበ አብሽር ተባለና ጌታችን የሾመው ጅብሪል ያዓለመው ሁሉን ያስገረመው ወደ አላህ ቆመና ሙሐመድ الهادي العالمين اللهم صل ጀበን አላህ የወደደው መርዶ ያገደደው ጠማማን ያረደው ሰይፉን መለጠና ጀሊል የመከረው ተስተት ያጠረው በኑር የነከረው ኑር ፈጠረና ሐቁን ያዛረገ ቀልቡ የበለገው ሰርጎን ያዘረገ ጎጆ ወጣና ሙሐመድ الهادي العالمين اللهم صل ጀበን ዓለሙን አበረው ተውሂድ እያቀረው ኢማኑን አደራው ባላ ተከለና አደለው ሸማውን ወለ ዑለማውን መሬቱን ሰማውን አዳረሰውና ሁሉን ልብስ አደለው ተብርድ ከለለው እውቀቷን ፈለለው ወረሰው ዘሰና ሙሐመድ الهادي اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا اللهم صل على በኑሩ ያፈነው በሱ የሸፈነው ሙላውን ባየነው አለው ናፈቀና ለካ ተፈየደ ወደሱ እየሄደ ስንቱን ጉለመደ በአይኑ በአይኑ አሳየውና ወዶ ያስወደደው ተበላው ጋረደው ሳልቆ የሚያፈዝ ኪታቡ ሰጠውና ሙሐመድ الهادي اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ጀበን ወዶ ያስወደደው ተበላው ጋረደው ኸልቅ የሚያፋርደው ኪታብ ሰጠውና መውሊዱን አስረገን እንቁም አደግድገን እንዳይሸሸገን ኑሩ ይጥለቅና ጀበን መወደድ የሰጠው ሐሉ የሚበልጠው ስንቱን አቀለጠው ቀልቡን ጎተተና ሙሐመድ الهادي خير العالمين اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد الهادي ሰላትም ሰላምታ
ያዋልተ ይውረዱ ተጌተ ኑር ይጀመርነ ደሞን በቤተሰብ በአስሓባን ባጀበ የበላን በመቅረብተ ይኗቴና በተከታይ ሁላ በተውሒድ የሰላም በማይለው ችላ ይውረድ ያደርስና መሐመድን ሃዲያንናሚና اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا